بتحبيه؟ بتحبيه هنا؟ بتحبيه؟ ما بعرف. ليه انت شو؟ هالقد انانية وما بتفكري الا بحالك؟ من نحن وصغار وانت مشكلة بحياتي، ما بحياتنا كنا اخوة ولا حنصير اخوة. تحسيني على سهيل؟ بالعكس، مبسوطت لك على سهيل، جيت عشت معك كرمال اتفرج على اللي كان عم بيصير فيك. خواجة مجد، خواجة كرمال الله حالي. انت ولا شيء.